السلام عليكم حبايب، صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتكم رفيق شاوي، مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. كما راكم تشوفوا الدنيا راهي نو، راهي من الصباح هي تصب نو، انا كنت مخبي في ال bloc. المهم اليوم راح نديكم معايا ان شاء الله في جولة في الخدمة نتاعي اليوم مع النواوي مع tout ça. هاي مسعود هاي تقطر بالنو، تكسرت لي هذيك المرة من هنا ولا تدخل لي في الماء، فزدوا لي les clignotants. المهم انا راح نخدم هذه ايامات ان شاء الله. واش حبيت نقول لكم ثاني اليوم، ان شاء الله نروحوا نديروا فيها فيديو نديكم تشوفوا الخدمة نتاعي تاع توصيل الطلبات. المرة اللي فاتت نعت لكم خدمت ب l'application تاع Deliveroo، الخطرة هذه نخدموا ب l'application تاع Uber. Application تاع Uber شي شوية لقيه على l'application تاع Deliveroo. Deliveroo pour moi c'est mieux. المهم دوك تشوفوا معايا تاع Uber هذه ونفهمكم، نقول لكم علاه Deliveroo خير من Uber. و هذه هي، اني لابس انا la tenue تاع الحرب كاوي bien مسعودة. ايوا مقاريه، الولاد مازالوا ما جاوش، نشعروا l'application ونستناو. ريحوا معايا دوك ديروا معايا جولة وتقصروا bien. اي حبايب، باش نقول لكم على l'application تاع Uber، la différence بين Uber و Deliveroo. اللي ما تفرجش la vidéo تاعي اللي درتها تاع توصيل الطلبات ودرتها بال compte تاع Deliveroo يطلع يشوفها، راهو ال i غير هنا الفوق، اطلع روح شوف la vidéo. و باش نفهمكم دركا، Uber كي تصوني لك زعما، هاي Uber، هاي l'application تاع Uber. Hop، شحال هنا دير هكذا، هذه هي l'application تاع Uber. تاع Uber كي تصوني لك هنا زعما باب تصوني commande، تصوني commande mais ما تعرفش واش من restaurant صونات لك فيه، لازم حتى توصل تما باش تعرف واش من restaurant، ولازم حتى تهز la commande وتفاليديها باش تعرف وين راح تديها. Mais Deliveroo، l'avantage تاع Deliveroo على Uber هو انه كي تصوني في Deliveroo، كي تصوني يقول لك زعما راك تهزها من ماكدو وراك تديها لهنا l'adresse هذه، ويقول لك شحال راح تخلص. Mais Uber ما يقول لك والو، لازم حتى تهزها وتديها وحتى تفاليديها عند السيد باش تخرج لك قداه سلكتي عليها. يعني هذا avantage وحاجه مليحة وحاجه مش مليحة. الحاجة مليحة اللي في Uber هي انك اذا انت خدام راك تخدم صافي تاكسيبتي. وهنا Uber ماشي كيما Deliveroo. Deliveroo زعما commande كما ما عجباتكش ولا ما تقدرش تديها ولا تقدر تانيوليها، تقدر تانيوليها normal. Mais Uber une fois تاكسبتيها محتم عليك تديها، sauf اذا فيها الشراب ما تديهاش normal، اذا ما تحبش تديها ما تديهاش. يعني هذه برك message للناس اللي يقول لك راهي راكو توصلوا الشراب ومنا. خويا العزيز، commande نتاعك كي تاكسبتيها تقدر تشوف المنيو تاع السيد واش كوموندا، يعني تقدر تريفوزي ولا تاكسبتي، هذاك le choix يرجع لك ليك انت. نرجعوا Uber. في Uber قلت لك اذا انت خدام ودمار تحب تخدم صافي كي تاكسبتي منا لازم تديها، c'est obligatoire. بصح Deliveroo désavantage تاعو هو انك تولي تشرط، non هذه بعيدة بزاف، non هذه ماهيش مليحة، non هذه الطريقة هذيك ما نحبهاش، non منا تقدر تولي تانيولي. بصح ب Uber ما تانيوليش، اذا انت خدام ومنا راك تخدم. ريحوا معايا، المهم كي تصوني دوك نفهمكم ونقول لكم واش كاين. Ça mon ami Bangladesh. Oui, ça va bien. Dis السلام عليكم pour algérien. السلام عليكم. هذا صاحبي من بنغلاديش، حتى هو يخدم. Tu travailles quoi toi؟ Avec Uber ou Deliveroo؟ Uber. Uber. Et tu dis quoi pour eux؟ Uber c'est mieux ou Deliveroo c'est mieux؟ Non, c'est Hassan, écoutez, c'est Uber c'est bien. C'est Paris, c'est Deliveroo. c'est Deliveroo c'est mieux. قالوا لكم هنايا صافي ورانا قاعدين حنا دركا، ورانا قاعدين دركا، شغل هنايا مليحة Uber، في البلاصة هذه مليحة Uber، بصح في باري كي تروح نص باري لداخل مليحة Deliveroo. ياسين le beau gosse جانا. Salut ياسين. Les subscribés aussi. Les subscribés. Ouais, subscribe premier. Tout le monde dans l'autre, non, pas tout le monde subscribe. Oui. او جا صاحبنا ياسين ال beau gosse. السلام عليكم. ياسين le beau gosse. Comme les militaires. حبايب كيما كنتوا تشوفوا بداو يجيو les victimes المحاربين بنغلاديش صاحبي. Montre montre. Non c'est هو قاعد يتفرج في الفيديو تاعي، نحسب فيها صونات له، قلت له نعتلهم نعتلهم. هذه هي. مازال اليوم كاين offre شباب، قال لك Uber. شباب Uber دايرين offre، صافي زعما انت تحب تشري من Uber، تشري commande يعطيوك deuxième gratuit. Voilà. صافي الناس تولي تكوموندي بزاف، تولي تصوني عندنا حنا ممكن بزاف، mais pour le moment مازال الحال. شحال راهي الساعة دركا؟ À partir de 18 normalement. شحال دركا؟ هي 5:30. 17. غير 5:30 دركا، هذاك هو تبدا شويه، 6، 6:30. المهم ريحوا معنا ونتلاقاو من بعد كي تبدا تصوني. تشاو، وكي يتلموا الغاشي. يعني combien l'envie de sonner. حبايب اي صونات ومن بالي الكاميرا شاعله، قعدت نهضر وحدي. المهم اي صونات لنا واحدة Big Fernand، عند ال restaurant تاع Big Fernand. ها وين راهو ال restaurant؟ هاني وين راني انا، راكو تشوفوا هاني وين راني. ها ياسين صونات له وين؟ McDo. McDo. ها حنا هنا يطلع McDo الفوق، هنا تكتب لك ماكدونالد، وانا كتبت لي هنا Big Fernand. 500 متر. 600 متر، وانا شحال من متر ما على باليش. المهم انا وهنا برك نروح هاك وندور هاك، ريحوا معايا. النوية جتكم الدنيا تجليسي كل. وشوفوا هنا Uber بالاسم وال numéro، بصح Deliveroo غير ال numéro. Salut, j'ai Brigitte. Merci. هاي بريجيت، من بعد دير هنايا valider. دركا نشوفوا وين حدينا. هاي حدينا Nogent، هاي وين ديكتنا 22 rue Générale، هذا ما باليش شكون. حتى نلحقوا تما باش نشوفوا قدا يخلصونا، حتى نمدوها للسيد ونفاليديوها باش نشوفوا شحال يخلصونا. فيها واحد 4 كيلومتر. On y va. هم الشباب كلهم هنا. يا الشاوي يا الشاوي ويانا والسلام عليكم. خودنا بجاية مستر مورث. واش les hommes، واش حبابنا؟ كيفاش؟ انا reposé اليوم. Bien bien. العنابي l'Algérois. السلام عليكم. كمل احكي برك، كمل احكي، كوب عليه normal. خونا زكي، ناس ال 23، ناس عنابه، تحياتنا لكم. عايشين في ال 16. عايشين في ال 16، ايوا هاو ثبت لكم. واش؟ اصباح الخير، جينا عند خونا فيصل وناس تونيزيا، ناس الجنوب، عند خونا مسعود في فنسان. ها يا خويا اللي يحب عنده صوارد ما عندوش يجي ياكل اخويا. ها هاو ال château، هاو مسعود فانسان فود. ها كنت تلقاو فيصل ال beau gosse هذا لهنا وهاد ال jeune ما شاء الله. ها عمي مسعود من هي الشيخ، صباح خير. قلنا تحية الجزائريين. هذه هي اخويا، نضربوا فيها تحيات من عند خوك مسعود ونروحوا نقعدوا ليه ونرجعوا للحكايه تاعنا. ريحوا معايا. او جا واحد توحشتوه بزاف على بالي بكم، ونهار كامل نتوما تقولوا لي وين وين وين. خونا ابو عبد الله تحياتنا، عطيني دير لي وحده. Yes احنا توحشناكم لا غالب، رانا مع الشتاء الخدمة البرد راي ويو. راي ويو قال لكم راي ويو. كاين لا عطيني كوكا عطيني. شوف راسو بالنوح هذا. والله شوية صعيب. خويا وصل message للناس الظهره وصحابك اللي يضلوا يبعثوا لي في les commentaires ومنا، عطيهم message للناس الشلف، الناس الظهره، الناس je sais ايش pas. نبي نقول لهم؟ راهم رايحين الافكار، هذا رانا مرقد، رجع شوي شوي نريكيبيرو شويه. هيا من بعد نرجعوا له، مازال راك كيما ما تحيش ولاد الناس ما تقول لهمش. والله ربي يحفظكم ان شاء الله، نبغيكم كاع، نموت عليكم كاع، تزاير نبغيها كاع. ودعيوا لنا، قول كاع تزاير كاع. قول لهم دعواتكم دعواتكم. دعونا دعونا. دعوة الغريب مستجابة، دعوا لنا. واللي ما يعرفناش يدعي لنا، اللي يعرفنا يتسافي في قلبه، واللي ما يعرفناش يدعي لي. هيا خلاص. يدعي زين النية ويدعي صايب. قال لي يعرفنا تستاهل في قلبه. voilà، اللي يعرفني غير يدسها في قلبه ما يخصنيش، بصح اللي ما يعرفنيش يا ودي يزين النية ويدعي وصايب. الدعوه بلادنا. voilà، ادعي ادعي طق وحده. oui، من بعد نتلاقوا مع حبيبنا. حبايب، صونت لنا واحدة ماكدو، عند ماكدونالد هذه، وش اسمها هذه، نينا، قلعوا للماكدو. Bonjour. Ouais. هذه وين نديوها؟ 25 rue de Litière، هاي هنا مش بعيدة ياسر. ميرسي. قال لك merci d'y aller jusqu'au bout, bâtiment E, et monter à l'étage, deuxième étage. شوفوا هنا دخلة تاع باطيمة، بصح الداخل كاين قداش من باطيمة. راكو تشوفوا دخلة واحدة، mais كيما نقولوا حنايا زعما في البلاد تلقى واحد ساكن كيما انا وين ساكن في عين البيضاء، ساكن في حومه impasse، كي شغل تدخل ما فيهاش خرجه من هنا. هما كيما هكا هاد السكنات هذوما les bâtiments، زعما الدخله فيها impasse، ما فيهاش خرجه منيه، يديروا لها دخله واحده يقفلوها باش يقعدوا ساكنين tranquille. دركا وصلنا لهنا. Bonjour. Bonsoir. Excusez-moi. Bon appétit, bonne soirée. Au revoir. ما جت صنعت لنا واحدة. Hop. Plancha de pizza، هذه نروحوا لها في الطريق، هذه tout droit، mais problème من هنايا sens interdit، لازم نديرو ال tour من هنا. toujours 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 مع رفيق الشاوي، abonnez ورفيق الشاوي والجميع تتكلم، فهمتوا؟ ماشي 48 ولايه تتكلم، الجميع تتكلم. الجميع تتكلم، تحياتنا، يعطيك الصحة. Merci monsieur. Allez, bonne soirée. هادي فاليديناها، ايوا نديوها 28، مش بعيدة بزاف، هادي خلصونا عليها واحد 3 اورو. Bonsoir. Bon appétit madame, bonne soirée. Au revoir. كيفاش؟ ما ما قدو، ما كانش قاعد يصنع غير ما قدو، داير 26 اورو. Salut. J'ai la 8CDF. أحلى تونسي في العالم. Bonsoir. J'ai la 8CDF. C'est celle-là. Hop. Merci. عندك deux. Bonsoir. Bon appétit madame, bonne soirée. Au revoir. Bonsoir. Pour Nathaniel. C'est ça. C'est ça. Hop. C'est bon. Allez, c'est validé. Merci, bonne soirée. حبايب طفات لي الكاميرا، mais j'ai pas fait attention، خلصت لي ال batterie. المهم زادو صوماو لي deux commandes عند Quick، في Quick نديوهم ونتلاقاو في la fin تاع الفيديو. وقعدوا معايا تفرجوا الفيديو من الاول للاخر وبارطاجيو مع اصحابكم، واحبكم في الله. تشاو. Quick. Alors حبايب، الخدمة ما كان عيانه. هبطت لباري، زعما ريحت شوية في باري، خدمت هاد الربع كورسات في باري، هذا ما كان. En plus طاحت شوية النو. Alors هذه هي، هذا ما كان. ان شاء الله تكون la vidéo عجبتكم. الى هنا وصلنا الى نهاية الفيديو. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، ان شاء الله تكونوا تمتعتوا شوية معايا. سيت كيفاش ندير فيديو شوية هكا فيها شوية معلومات وشوية حياة طبيعيه. ان شاء الله تكون عجبتكم. اذا عجبتكم ما تبخلوش علينا ب like و commentaire و partager الفيديو مع اصحابك في فيسبوك، في partout وين حبيتو. وتهلاو في رواحكم، وما تنساوش انستغرام تاعي غير هنا، اذا حبيتو زعما تجوا معايا تفوتوا معايا les journées تاعي في انستغرام et tout، n'hésitez pas. اي تشاو.